السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم في جديد وحلقة جديدة. اليوم نشرح لكم عن الفناجس والفخت الياكريم والملكي. ذاك طبعا ملكي، وعندكم كناري. هذا كناري نايم. عندكم ذن افراخ، شو اسمه، فناجس جامبو، افراخ جامبو، افراخ ذني. ذنيك الفخاتي يا كريم يا ولد. تعالوا نشوف العشوشة بعد انه وين نايمات. ما ينتلين ماشي. كناري مبين. هذا كناري. مبين. مبين. هذا البيض مال كناري. تعالوا نشوف البقية. هذا الأول. بس وقفوا خليني اشغل الضوء. شغلته. هذا الثاني، هذا معناته ذا قف. افراخ. اي افراخ. هاي ابو جامع تذن افراخهم. تعالوا نشوف البقية. عندكم هذا قافات عليهم. طبعا شباب مثل ما قلنا البواري، وهذا العش مال الفخت، مال الفخاتي طبعا طار. هذا مال فخت يا كريم. هذني ايضا بيهن بيض وافراخ طبعا، لان استون كان قافات وطفرن. وعندكم سمنان. سمنان ايش اخوي عامر كله يسوي بارموني. هذا كناري ايضا. طا ذاك. عندكم هاي النافورة، ذن كلهن فوق قاعد يصيح. ذاك قاعد يصيح. طبعا شباب وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم ومع السلامة.